عصافير الفجر تنادينا، نلمس حبات المطر، نقطف زهرة من الحلم من ضوء القمر. فما أجمل لقائي بك يا قمر. أشتهي أن أسرقك من الغيوم، من النجوم، من السحر. وأعلقك كقناديل تتدلى من غسق الفجر، عناقيد ثمر، أنثر لحسنك حروفي والسماء، لعله يصلك الرجاء. أيها الفجر البعيد، أيها الحلم السعيد، أين أنت الآن مني؟ أين أنت الآن يا كل التمني؟ أين أنت الآن يا نبض الوريد؟ ديانا حرب.